أهلا بكم أعزائي مشاهدي قناة الملتقى العربي وبرنامج أصوات خالدة. هيكون حديثنا اليوم عن الشيخ عبد الباسط عبد الصمد. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. والشيخ عبد الباسط عبد الصمد ولد عام 1927 بقرية المراغة التابعة لمركز أرمنط بمحافظة قنا، قبل ما يضموا مركز أرمنط إلى محافظة الأقصر سنة 2009 بجنوب الصعيد، حيث نشأ في بيئة تهتم بالقرآن الكريم حفظا وتجويدا. فالجد الشيخ عبد الصمد كان من الحفظة المشهود لهم بالتمكين من حفظ القرآن وتجويده بالأحكام. ووالد الشيخ عبد الباسط كان أحد المجودين المجيدين للقرآن حفظا وتجويدا، وكان له أخين محمود وعبد الحميد، فكانوا بيحفظوا القرآن بالكتاب. فطبعا اللي قاعد في الريف عارف يعني ايه كتاب، والشيخ المحفظ او المعلم في الكتاب. فالتحق الشيخ عبد الباسط وهو عمره 6 سنين الى اخوته محمود وعبد الحميد في الكتاب بكتاب الشيخ الامير بأرمنط، فاستقبلوا شيخه احسن استقبال، لانه توسم في الشيخ عبد الباسط انه هيطلع من المقرئين العظام. لاحظ الشيخ على تلميذه النجيب الموهوب الشيخ عبد الباسط انه بيتميز بصوت جميل، وانه عنده موهبة الفطنة والذكاء. وكان الشيخ عبد الباسط عبد الصمد حريص جدا على متابعة شيخه بشغف وحب ودقة التحكم في مخارج الألفاظ والوقوف والابتداء وعزوبة في صوته. وكان لما الشيخ عبد الباسط عبد الصمد يروح من الكتاب يبدأ يقرأ القرآن بصوته الجميل اللي سمعه مثلا من الشيخ رفعت بصوته القوي الجميل المتميز بأدائه الطيب. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. والشيخ عبد الباسط قال في مذكراته: كان سني 10 سنوات أتممت خلالها حفظ القرآن الذي كان يتدفق على لساني كالنهر الجاري. الله، فين دلوقتي؟ وفين من أطفالنا اللي حتى وصلوا مش ل10 سنين، لا وصلوا ل15 و20 سنة ومش حافظين أي آية من كتاب الله؟ وكان والد الشيخ عبد الباسط عبد الصمد موظف بوزارة المواصلات، وكان جد الشيخ عبد الباسط عبد الصمد عالم من العلماء. فطلب الشيخ عبد الباسط من جده ووالده انه يتعلم القراءات على يد الشيخ محمد سليم، ولكن الشيخ محمد سليم كان ساكن في طنطا، والشيخ عبد الباسط عبد الصمد كان ساكن في أرمنط، وكانت المسافة بينهم كبيرة جدا. ولكن الشيخ عبد الباسط عزم النية انه ان شاء الله عايز يوصل للشيخ محمد سليم في طنطا، ولكن تشاء الأقدار ان الشيخ محمد سليم يروح يدرس القرآن في أرمنط. ولما وصل الشيخ محمد سليم لأرمنط ليستقر بها،
أهل البلد احتفلوا بالشيخ محمد سليم احتفال قوي جدا لأنه من أهل القرآن. فأهل أرمنط عملوا جمعية للمحافظة على القرآن بأصفون المطاعنة، فكان يحفظ القرآن ويعلم علومه والقراءات في الجمعية. فذهب إليه الشيخ عبد الباسط عبد الصمد وراجع عليه القرآن كامل. وبعد كده الشيخ عبد الباسط عبد الصمد حفظ الشاطبية. والشاطبية بالنسبة للناس اللي مش عارفين يعني ايه الشاطبية، الشاطبية هي المتن الخاص بعلم القراءات السبعة. وبعد وصول الشيخ عبد الباسط عبد الصمد سنه 12 سنة انهالت عليه عروض ودعوات من كل المحافظات انه يروح يحضر الندوات بتاعتهم ويبدأ بكتاب الله والحفلات في المساجد. ده بناء على شهادة الشيخ سليم لأنه كان محل ثقة لكل الناس. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. وفي نهاية عام 1951 طلب الشيخ الضباع من الشيخ عبد الباسط انه يقدم نفسه كقارئ الإذاعة المصرية، ولكن ارتباط الشيخ عبد الباسط عبد الصمد بمسقط راسه فكان مأجل الموضوع شوية. وقبل ما تنتهي سنة 1951 تم اعتماد الشيخ عبد الباسط عبد الصمد كقارئ للإذاعة المصرية. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث فلم نشرح لك صدرك. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. وبسبب التحاق الشيخ عبد الباسط عبد الصمد في الإذاعة المصرية في هذا الوقت كانت الناس بتشتري الراديو، ففي ناس كتير جدا اشترت الراديو خاصة علشان يسمعوا صوت الشيخ عبد الباسط. وكان كل واحد عنده راديو يوم السبت الساعة اللي كان يقرأ فيها الشيخ عبد الباسط يعلي الراديو علشان كل الجيران يسمعوا، مش هو لوحده يسمع بس عبد الباسط، لا كان بحب ان كل الجيران يشاركوا معاه
القرآن ويسمعوا الشيخ عبد الباسط عبد الصمد. والشيخ البطيخي بيتكلم عن بداية الشيخ عبد الباسط عبد الصمد وبيقول في شهر رمضان كان الشيخ عبد الباسط بيحيي لياليه في دواوين القرية، وكان أي حد يروح يقول له تعالى اقرأ عندي في البيت ما كانش بيرده. وبعد كده انتقل الشيخ عبد الباسط عبد الصمد بين المحافظات، وفي إحدى المرات قرأ في مجلس المقرئين بمسجد سيدنا الحسين بالقاهرة. ولما جه الدور على الشيخ عبد الباسط كان من نصيبه يقرأ ربع سورة النحل، ونال إعجاب كل المشايخ، وكانوا دايما يلوحون له إن هو دايما يعيد ويكرر اللي بيقرأه من شدة إعجابهم بيه. وبعد كده انتقلت الشهرة من المحلية إلى العالمية للشيخ عبد الباسط عبد الصمد. بدأ صوته يوصل مش في مصر بس ولا محافظات مصر بس، لا وصل كمان إلى العالمية. بدأ كل الدول العربية الإسلامية تبعت للشيخ عبد الباسط إنه يزورهم. والشيخ عبد الباسط عبد الصمد كان له شعبية غير عادية، لأنه كان بيمتلك حب غير عادي في قلوب كل المسلمين. ولما كان بيوصل أي دولة كان من ضمن الدول أو من ضمن الحكام اللي كانوا بيستقبلوه كان استقبله الرئيس الباكستاني في أرض المطار، استقبله في جنوب أفريقيا رئيس جنوب أفريقيا. وكان أول زيارة زارها الشيخ عبد الباسط عبد الصمد خارج مصر بعد التحاقه بالإذاعة عام 1952 المملكة العربية السعودية لأداء فريضة الحج هو ووالده. وأثناء الحج بعد ما خلص فريضة الحج طلبوا منه إنه يسجل بعض التسجيلات عبر موجات الإذاعة السعودية. وبعد ما سمعوا الصوت لقبوه بصوت مكة. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. وبعد كده اتكررت الزيارات للمملكة العربية السعودية ما بين دعوات رسمية وبعثات وزيارات لحج بيت الله الحرام. يعتبر الشيخ عبد الباسط القارئ الوحيد الذي نال من التكريم حظا لم يحصل عليه أحد بهذا القدر من الشهرة والمنزلة التي تربع بها على عرش تلاوة القرآن الكريم لما يقرب من نصف قرن من الزمان. نال خلالها قدر من الحب الذي جعل منه أسطورة لن تتأثر بمرور السنين، بل كلما مر عليها الزمان زادت قيمتها وارتفع قدرها كالجواهر النفيسة، ولم ينسى حيا ولا ميتا. فكان تكريمه حيا عام 1956 عندما كرمته سوريا بمنح وسام الاستحقاق ووسام الأرز من لبنان، والوسام الذهبي من ماليزيا، ووسام من السنغال، وآخر من المغرب، وآخر الأوسمة التي حصلوا عليها قبل رحيله من الرئيس محمد حسني مبارك في الاحتفال بليلة القدر عام 1987 ميلادية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله يفتح عليك. بارك الله في بيتك وجمالك. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله. الله يخليك. يا عيني يا قلبي. الله اكبر. ايوه يا عيني كده والله. بركه النهارده بركه. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. لا مثيل لا مثيل في الدنيا لا مثيل. جزاكم الله وبركه الله تبارك وتعالى. ربنا اداك نعمه خالصه. الله يخليك. سبحان الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. سبحان الله. والله كنا عاوزين كده والله العظيم. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك.
الشيخ عبد الباسط عبد الصمد يوم الأربعاء 30 نوفمبر 1988. وكانت جنازته وطنية ورسمية على المستويين المحلي والعالمي، فحضر تشييع الجنازة جمع غفير من الناس يتضمنهم سفراء دول العالم نيابة عن شعوبهم، تقديرا لدوره في مجال الدعوة بأشكالها كافة. رحم الله الشيخ عبد الباسط عبد الصمد. وانتظرونا في حلقة قادمة من أصوات خالدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.